فيديو جديد اللي هو الفيديو ديال البارتي الثالثه من الطوبوغرافي اللي كيتضمن البارتي ديال الجيزمون، اللي هي عندنا كيفاش كنحسبوا لا ديستانس وكيفاش كنحسبوا الجيزمون ديال ا بي. عندنا بالنسبه للديستانس كنحسبوا الجذر ديال اكس بي ناقص اكس ا، ديما الحرف الاخراني ناقص هذا الحرف اللي قبل منه، اكس بي ناقص اكس ا او كاري بلس ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا او كاري. هكذا كيفاش كنحسبوا لا ديستانس وكتكون بالمتر. عندنا الجيزمون ا بي كيكون بالارك طونجونت اللي هو طونجونت موان 1 ديال دلتا اكس على دلتا ايكغيك. عندنا هاد لو كا فاش كنحسبوا عندنا 4 كا. عندنا لو كا الاولاني كيكون دلتا اكس كبر من صفر ودلتا ايكغيك كبر من صفر، كيكون الجيزمون ديالهم كيساوي جي بلس 100. عندنا الكوادرون 2 الا كان عندنا دلتا اكس كبر من صفر ودلتا ايكغيك صغر من صفر، كيكون في هذه الحاله الجيزمون ا بي كيكون جي بلس 200، وكيكون في هذه الحاله جي صغر من صفر. عندنا لو كا الثالث اللي كيكون دلتا اكس صغر من صفر ودلتا ايكغيك صغر من صفر، كيكون هذا الجيزمون في هذه الحاله جي ناقص 200، ودائما هذا الجي في هذه الحاله كيكون كبر من صفر. عندنا الكوادرون 4 اللي هو دلتا اكس صغر من صفر ودلتا ايكغيك كبر من صفر، كيكون لو كا ديالو الجيزمون جي زائد 400، وهاد جي كتكون صغر من صفر. عندنا من بعد هاد لي كالكول ديال لي كوردوني كنستعملوا هاد العلاقه باش كنلقاو لي كوردوني. غادي ندوزو دابا نديرو ابليكاسيون باش تزيدوا تفهموا اكثر هادشي اللي قلت لكم في هاد القواعد. كيف ما كتشوفوا معايا هنا جيت لكم بابليكاسيون باش ناكدوا كيفاش نحسبوا هاد لا ديستانس ا بي والجيزمون ا بي باش ما يكون عندكم فيه حتى شي مشكل. عندنا هاد لابليكاسيون سواء عندنا الاكس ديالها كيساوي 10 والايكغيك ديالها كيساوي 50، وبالنسبه للبي عندنا الاكس ديالها كيساوي 60 والايكغيك ديالها كيساوي 10. دونك كيفاش غنديرو تنكالكيليو لا ديستانس ا بي. الكالكيليو لا ديستانس ا بي غادي نديرو دي ا بي اللي هي كيف ما شفتوا معنا في العلاقه كنديروا الجذر ديال الاكس بي موان الاكس ا او كاري زائد ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا بيان سور او كاري. في هذا التمرين عندنا الاكس بي هي 60 والاكس ا هي 10، غنديروا 60 ناقص 10 او كاري بلس ايكغيك بي عندنا هي 10 و ايكغيك ا هي 50، دونك غنديروا 10 ناقص 50 او كاري. خرجت لي 64.03 متر. بيان سور هاد لا ديستانس راه بالمتر. عندنا هاد السؤال كيتضمن جوج ديال الحاجات، عندنا لا ديستانس والجيزمون. دابا غادي ندوزو كيفاش غادي نحسبوا الجيزمون ا بي. الجيزمون ا بي كنديرو الارك طونجونت ديال دلتا اكس على دلتا ايكغيك اللي هي اكس بي موان اكس ا و ايكغيك بي موان ايكغيك ا. دابا غادي ندوزو نديرو دلتا اكس نحسبوها. عندنا دلتا اكس هي اكس بي موان اكس ا، اكس بي هي 60 اكس ا هي 10، يعني 60 ناقص 10 اللي هي 50. عندنا دلتا ايكغيك اللي هي ايكغيك بي موان ايكغيك ا اللي هي 10 ناقص 50 اللي هي ناقص 40. دابا كنشوفوا باللي هاد لو كا عندنا دلتا اكس كبر من صفر و دلتا ايكغيك صغر من صفر، دونك غادي ندوزو نشوفوا اش من كا في هادو. عندنا هادي دلتا اكس و دلتا ايكغيك موجبين، ماشي هي هاد الحاله. ندوزو الحاله الثانيه اللي هي دلتا اكس كبر من صفر و دلتا ايكغيك صغر من صفر. طبعا عندنا هاد الحاله، دونك غادي نديرو جي ا بي هي جي بلس 200 اللي هي هادي الكوادرون دو. عندنا
دابا غادي نديرو جي هي الارك طونجونت ديال دلتا اكس على دلتا اكغيك. دلتا اكس هي 50 على دلتا اكغيك هي ناقص 40. الارك طونجونت هو كنديرو شيفت طونجونت اللي كتعطينا طونجونت موانزة على 50 ناقص 40 اللي هي ناقص 57 فاصلة 04. عندنا هذه هي الجي. باش نرجعوها جي ا بي خاصنا نطبقوا العلاقه ديال هاد الجي نزيدو عليها 200 يعني ناقص 57 فاصلة 04 زائد 200 اللي هي عطاتنا 142 فاصلة 96 غراد. هذا هو الجزمو ا بي. اللي بقى لي خاصني نقول لكم هو انكم قبل ما تحسبوا هذا الجزمو خاصكم ترجعوا الكالكول بالغراد. كديروا شيفت مود وكديروا الغراد اللي هي النمره 5 كديروا 5 باش تولي عندكم الكالكول بالغراد. حتى لهنا راه سالينا السؤال الاول وان شاء الله نجاوبوا على الثاني دابا. كيف ما كتشوفوا معايا السؤال الثاني اللي هو سوا اس وعطاونا اكس ديالها و y ديالها وقال لك دوني اون كوردوني لامبير ان كالكولي لي كوردوني دو بي تيل كو وعطاونا لا ديستانس ديال اس بي وعطاونا الجيزمون ديال اس بي. وبيان سور كيفاش غنكالكوليو لي كوردوني غادي نديرو العلاقه ديال طالبين منا اكس بي نديرو اكس بي كتساوي اكس اس زائد دي اس بي اللي معطيانا سينوس ديال هاد الجيزمون هذا. اكس بي معطيانا هي هادي و لا ديستانس اس بي هي هادي. سينوس ديال 172 هذه هي اكس بي. الكوردوني اكس تلاقيناه بقى لينا لي كوردوني شنو فيهم اكس و ايغريك دونك حنا تلاقينا اكس. دابا غادي ندوزو لايغريك بي. ايغريك بي شنو كنبدلو غير هاد لي اكس بالايغريك والسينوس ما كيبقاش سينوس كيولي كوسينوس في ايغريك. دونك غادي نديرو ايغريك اس زائد لا ديستانس فوا الكوس ديال جي اس بي. عندنا الايغريك هي هادي راه معطيانا زائد لا ديستانس اللي كانت نيت معطيانا ديجا.
كيف ما كتشوفوا معايا، هذه هي الاكس بي وهذه هي الايكغيك بي. هكا كان بهاد العلاقه هذه كنوجدوا لي كوردوني دو بي. عندنا بالنسبه لاكس بي راه كنستعملوا، بالنسبه لاكس كنستعملوا السينوس، وبالنسبه لايكغيك راه كنستعملوا الكوسينوس. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لابليكاسيون مزيان، ونزيدكم اكزرسيس بحال هاد الشكل باش تزيدوا تفهموا لا ديستانس ا بي والجيزمون دو ا بي، وتعرفوا كيفاش تكالكوليو لي كوردوني. كيف ما كتشوفوا معايا في هاد لي زيكزرسيس تقريبا بحال هذاك الاولاني، بحال هذيك لابليكاسيون اللي درنا في الاول، هو باش تزيدوا تفهموا اكثر. عندنا السؤال الاول اللي هو طلبوا منا كالكولي لو جيزمون جي ا بي. دونك لو جيزمون كيف ما قلت لكم كنحسبوه بالعلاقه ديال ارك طونجونت ديال دلتا اكس على دلتا ايكغيك. عندنا الجيزمون ا بي، دونك كنحسبوا دلتا اكس بوحدها ودلتا ايكغيك بوحدها. عندنا دلتا اكس هي اكس بي موان اكس ا. عندنا 50 ناقص 10. عندنا 50 ناقص 10 هي 40. عندنا كبر من صفر دلتا إكغيك اللي هي إكغيك بي موان إكغيك أ، اللي هي 30 ناقص 80 اللي هي ناقص 50، اللي هي عدد صغر من صفر. دونك في هذه الحالة كيف ما قلت لكم راه أنا عطيكم هنا جميع لي كوادغون اللي كاينين. عندنا كوادغون أ اللي هي دلتا إكس كبر من صفر ودلتا إكغيك كبر من صفر. عندنا الكوادغون دو اللي هو دلتا إكس كبر من صفر ودلتا إكغيك صغر من صفر. عندنا الكوادغون 3 اللي هو دلتا إكس صغر من صفر ودلتا إكغيك صغر من صفر. وعندنا الكوادغون 4 اللي هو دلتا إكس صغر من صفر ودلتا إكغيك كبر من صفر. عندنا الكوادغون بربعة، غير يكفي أنكم تكونوا عارفينهم، هما ديجا اننا نديرهم بواحد القرص، ولكن هكذا يجيكم حسن انكم تحفظوهم حسن ما انكم تبداو تخربقوا عليهم. دابا هاد الكوادرون هو دو. كيف ما شفتوا معايا هنا دلتا اكس، بالنسبه لدلتا اكس درت اكس بي موان اكس ا وحسبتها عطاتني بلس، ودرت دلتا ايكغيك اللي هي ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا وخرجت ليا سالبه اللي هي صغر من صفر، وهاد لوكا هي الكوادرون دو. دابا شنو غادي نديرو؟ دابا غادي نمشيو نشوفوا هاد الكوادرون دو اشنا هي العلاقه ديالها. العلاقه ديال الكوادرون دو هي جي ا بي كتساوي جي بلس 200. عندنا دابا جي هي الارك طونجونت ديال دلتا اكس اللي هي 40 على دلتا ايكغيك اللي هي ناقص 50. وديما كنوصيكم انكم ترجعوا الكالكول بالغراد. عندنا الارك طونجونت هي شيفت طونجونت على 40 ناقص 50 اللي هي ناقص 42.95 غراد. هذه الجي. دابا غادي نطبقوا على هذه العلاقه ديال جي ا بي. غادي نديروا هاد الجي بلس 200 اللي هي خرجت لنا 157.05 غراد. دونك هذا السؤال كنكونوا جاوبنا عليه. عندنا كالكولي لا ديستانس دي ا بي. بالنسبه لا ديستانس دي ا بي كيف ما قلت لكم لو غاسين، وكنديروا اكس بي ناقص اكس ا ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا او كار.
بالنسبة لإكس بي عندنا هي 50 ناقص إكس أ هي 10 زائد إكغيك بي اللي هي 30 ناقص 80. يعطينا 64.03 متر. هذه هي لا ديستانس. دونك حتى هنا كنكونوا سالينا السؤال واحد والسؤال جوج. دابا خليكم معايا باش نديرو السؤال 3 ونكالكوليو لي كوردوني. السؤال 3 شنو كيقول calculer les coordonnées d'un point M en même alignement de AB et distance 20 متر. وما عطاونا ديستانس ديال البي من M ل B هي 20 وعطاونا بوان M وعطاونا بلي راه alignement مع AB. دونك اش كيقول لنا في هذه الحاله؟ فاش كيقول لك alignement تيقول لك بلي راه الجيزمون ديال AB راه كيساوي الجيزمون ديال BM. فاش كيقول لك alignement دو AB دونك الجيزمون ديالهم متساوي. عندنا دابا غادي ندوزو نديرو كالكول لي كوردوني. غادي نديرو كيف ما شفتوا معايا هنايا خليت لكم القاعده ديال لي كوردوني ديال اكس ام كتساوي اكس ا زائد ديستانس ا ام سينوس. دونك نطبقوها في هذه العلاقه. نديرو دابا خاصنا نجبدو لي كوردوني د ام. دونك نديرو اكس ام ديك اللي كنقلبوا عليها هي اللي كنسبقوا. عندنا اكس بي زائد ديستانس بي ام فوا سينوس دو جي بي ام. عندنا اكس بي اللي هي 50 زائد لا ديستانس اللي قالوا لينا 20 متر فوا سينوس ديال جي ا بي اللي هو كيساوي جي بي ام اللي هو تلقيناه في هذا السؤال 157.05. دونك غادي نديرو 50 زائد 20 فوا سينوس ديال 157.05 اللي عطاتنا 62.49 متر. بالنسبه لإكغيك ام كنديرو إكغيك بي زائد ديستانس بي ام فوا الكوس. كيف ما قلت لكم كيختلف إكغيك مع إكس أن إكس كيكون فيه سينوس و إكغيك كيكون فيه الكوسينوس. إكغيك بي اللي تعطاتنا هي 30 زائد ديستانس اللي 20 فوا الكوس ديال 157.05. اللي عطاتني 14.38 متر. حتى لهنا كنكونوا كالكولنا لي كوردوني بهذه الطريقه بهذه العلاقه وكنكونوا وجدنا الاكس ام والايغريك ام. ديما فاش كيقول لكم لي كوردوني راه فيهم جوج، فيهم الاكس والايغريك. دونك حتى لهنا كنكونوا سالينا البارتي ديال الجيزمون. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوها اكثر، وبالنسبه اللي عنده شي تساؤل يخلي لي في لي كومونتير ديالي. دونك الحاجه اللي مهمه في هذا الجيزمون انكم تكونوا ضابطين القواعد، اون بليس دو سا انكم تكونوا دايرين الكالكول بالغراد، حيت الا مشيتي حسبتي بالراديان ولا بالدوغري ما غاديش يخرج لك هاد لي كوردوني. وبالنسبه للجيزمون كاع